قول بشي كلمة. جملة حسن. C'est montage, c'est montage. C'est montage. خي كيجيك الشارجه ناضي ولا ما ناضيش عشير؟ كاين اخاي كاين. كل مرة شنو كيقول لي راسي انا؟ المرة الجاية الساعة غنصور لك في وسط الماريو. اخاي بيروكيو داز جوج سيمانات على فيديو تيك توك، شنو تنديرو اخاي بيروكيو؟ جاوبونا نتوما في les commentaires. والتفاعل الساط عند ايامات فهمتي غادي وكي ها لتحت فينكم؟ الدور مع الدورة فهمتي ما لحقتيش فيديو. هاك هاك اللوجه ماشي حنوسه الصاد فهمتي. 3 سنين هما معانا مازال ما ربوا علينا الكبده الصاد. ما فهمتش اخوتي نتوما. خصنا الصاد نوليو نخليهم يربيو الكبده فهمتي، نبداو ندخلوا لهم ال emotions داكشي. الدراري راه تنبغيوكم الدراري، راه نتوما هما الفاميله الثانية ديالنا الدراري. الفاميله الاولى ديالي هذه ما كاين ما ولكن انا صافي الصاد راه تبناوني les fans. خويا بصح عندك فيه ريحه السردين؟ لا عندي فيه ريحه الفكرون. What ريحه الفكرون؟ واش الفكرون عنده شي ريحه معينة الصاد؟ اذا ريحه الخصه الصاد، ريحه مطيشه، ريحه البقوله ديال باباي والى اخره، وريحه الصاد الجلباني اللي كياكل الحولي. واو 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 واو. ويام كنت باغيك واحد الوقت ولكن دابا تيسير 1 اكس بات. الا بغيتي تشجع الفرق ديالك المفضلة في نفس الوقت تربح على داكشي الفلوس نصحك بموقع 1 اكس بات. وغدا كاين الماتش ديال خير النوس الريال اخي، الريال دي مدريد والسيلتا فيغو. الريال اللي هزات 4 من عند البارسا، وغنعاود نقولها انا بارساوي و4-0 الا لقى، وغنشجع سيلتا فيغو. انا نشجع الريال الساط حيت فيها كريستيانو رونالدو. جا كريستيانو اخي نونوس. نشجعكم سكوت خلينا نساليو pub ديالنا الصح. على خوتي باقي كيلعب فيفا 2016. اذا تشجعكم انتم تشجعوا الريال مدريد في الماتش اللي كاين غدا ان شاء الله، وما تنساوش code promo كلشي باش تربحوا. يلاه هضر شوية هضر. 900 درهم على الدخلة اللي في اول commentaire، ورجعوا الضحك لتيك توك. تيسين تيرين تيريرين. ايوا واش شفت عيني ودخلين للجامعة الصاد. What مالو هذا تيقاس واشو وبنادم هاني عنده ناري تضحك. الا خدمة هربان نوس شباب شي احساس ديال الجامع بلان لا ما بلانش. الجامع ديال العيالات par contre ماشي ديال الدراري. المهم خمس تشوفوا هاد اللقطة الجاية عندكم فهمتي، حضروا عويناتكم. C'est montage, c'est montage, c'est montage. راه خصنا نديرو شي alerte قبل واقيلا، راه كاين بنادم الصاد اللي فهمتيني يقدر يتوفى من مورا هذاك الفيديو. لا تقلق إن كنت غير مرتبط، ففي الكيمياء يسمون العنصر الغير مرتبط العنصر النبيل، بل نقول أكثر من ذلك، لا نعرف الربط إلا للبهائم. سلام الله عليك يا شيخ. على داك الشيء انا وياك، داك الشيء علاش حنا ما مصاحبينش، حيت حنا ماشي بهايم، جا البهايم اللي كيتربطوا. حيوان تربط انايا هو صافي الصاد. بقات تدور ليها في الخوات تقول لي اجي كول اجي ميمي، كليش نقول لها لا الصاد صاحبتي ولا وغادي تصبر عليا خاي نونوس، غنمشي نضرب واحد العضه في واحد الكمشه ديال الفصه. A few moments later. صافي الصاد وانا رجعت عشيري دغيا الصاد. Easy peasy easy peasy، وليتي عاشي بالصاد. سير اخي سير المونتاج فتح لي داك داريك ما انا مرتبط. ايوا داك ال challenge الامريكاني. شنو هاد الشيء الصاد؟ هادي الصاد تاتا كون كانوا عندها سنان ديال بنادم. ريوك الصاد ديال Death Note الصاد. لحلي ضرب شي تفاح. عطية شي تفاحة، عطية شي تفاحة. حلي فمو، حلي. هاي تفاحة. الجزائر هذا. حتى الجزائر كيديروا تيك توك الصاد. ولا هما عندهم هاد المريولين الصاد. راه هما اللي مختارعين تيك توك الصاد. الواي واي ريح. شوف هما ديالهم تيك توك وديالهم الحريره وديالهم الطاجين وديالهم القفطان، اي لعيبة خذوها. شوف واش لي الصاد كيديروا داكشي ديال copier coller. لا مزيان تعيش في الاوهام مرة الصاد، ولكن خاوه موت عليكم الشعب الجزائري. الف ورقة سينا عبد الف ورقة ناري عمي الحامض. قول لهم شي كلمة. ونص عام كتمشي الف ورقة. Oui. الدراري اللي بغى يسوي فيها هو ال compte ديالو الدراري، وهو تا عنده تا هاد ال compte هذا. علاش نقراو؟ كنت بغيت غير نصور تيك توك. اللي صور تيك توك جا واحد خونا حبس ليه ركب معاه وزادو. What the? fuck is that؟ المغاربة الصاط ليس. ساطت هاد ال compte ديال تيك توك، ما يمكنش ما تقولش what the fuck، فهمتي؟ ناري راني دابا شي حاجة حامضه. طاكسي يديا. غير شي طاكسي بيديه. غيش الطاكسي زعما. c'est المونتاج next الله يحفظك. الفرق هو خارب هو بالبلا. قول شي كلمة. جملة احسن. تصور يكون باك هذا خايب بيروكيو، ما تسخطش عليها الصاد. وراه غنحرق امك الا بقيت كدير ال jokes الحامضين. اليوم سيدي غنوريكم كيفاش تصايبوا بيل في الدار بطريقة سهلة. غنحتاجو فقط واحد بريكلز خاوية وواحد جوج بونجي flashlight، وواحد صافي. الليكه بحال هادي والصابون. الا طلعت لك يدك في راسك اخاي بينوكيو، فهمتيني؟ ونخليو ديك الليكه خارجه شوية من القدام. voilà هذيك هي الكليت، فهمتيني؟ هي دوك الشلاقم ديال خلينا خارجه. وناري اصاحبي شنو هو هادشي؟ شنو هو هادشي؟ نشوفوها في علي اكسبريس اخاي بينوكيو. عندك بيل، وبهاد الطريقة غنكونوا صايبنا بيل بطريقة سهلة. واش بالك خاينا شي صاوب شي بيل؟ وانت راه حولي ولا نسيتي الساط؟ ولا عندك بيل ديالك الساط مصاوب من عند سيدي ربي. ناري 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 الساط نسيت انا بالله راه حولي اصاحبي. واعر. انا هي تجي معايا الساط، فهمتي؟ باش نقص شي شوية من الخص، فهمتي؟ عرفتي هاد برينجلز اخي بينوكيو باش تحس بحال الا تستخدم اليد اليسرى. بحال مشي يدك الساط ياك. فهمتيني؟ بحال ديال شي واحد اخر. شنو مخلوقات خلينا هذا الساط راه، فهمتي؟ هذا هو اللي هضر عليه نوستيك ياك الساط. هذا خارج ما بين التزاوج ما بين الانسان والجران. هذا شنو تياكل تضرب الصابون يا بينوكيو. تهلا ليا في راسك خاي بينوكيو، تهلا ليا في راسك، تهلا ليا في راسك اخاي بينوكيو. انت عزيز عليا وعارف اش كاين، ولكن خصني نمشي اخاي باتي. بنادم ما عندوش خير والنوس في عباد الله. بنادم كياكل الصابون في الخبز دابا صافي، راه خنوج زاد في الفرماج وفي الطحين وفي القرعة وفي خيزو وفي الملوخية وفي حبه حلاوة وفي سميتو سكر glacé والسفوف والشباكيه والرغيفه معمره والرغيفه ما معمراش والصابون. الصابون تيضربوه خاي بينوكيو الصابون وما يمكنش. مبروك رمضان اخوتي، يلا تقعد غيدخل عليكم رمضان هاد الايامات، واللي ما صامش غادي نحملوه واللي ما حملناش غنحملوه ديال بصح مور الفطار ماشي قبل الفطار، حيت قبل الفطار كيتحيد لك الصيام. يلا ان شاء الله اخوتي. صابون.